تحية طيبة للجميع، نلقاكم متابعينا عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذا نقدم لكم نشرة جوية خاصة لطقس الجزائر اليوم السبت 18 من شهر جوان 2022. إذا نتوقع في الفترة الصباحية أجواء مشمسة على كل المناطق الشمالية، سواء الشرقية الوسطى والغربية إلى غاية شمال الصحراء والواحات ومنطقة الثورة وسط الصحراء والمناطق الجنوبية الشرقية والجنوبية الغربية. في حين أقصى الجنوب الجزائري سنسجل سحب كثيفة عابرة على ولاية تمرات، برج بجي مختار، عين صالح، وأيضا عين قزام. كل هذه السحب ستكون ممطرة خلال الفترة المسائية. خلال الفترة المسائية على المناطق الشمالية ستكون الأجواء قليلة الغيوم وخلايا رعدية منعزلة على الهضاب الغربية مع تساقط بعض الأمطار والزخات من الأمطار. تبقى الأجواء صحو مشمسة على المناطق الشرقية وأيضا الوسطى وقليلة الغيوم على شمال الصحراء والواحات، صافية على وسط الصحراء والمناطق الجنوبية الشرقية والجنوبية الغربية. في حين أقصى الجنوب الجزائري سنسجل أمطار غزيرة على تمراس وبرج بجي مختار باتجاه عين قزام. سنسجل أيضا أمطار رعدية وغزيرة إن شاء الله خلال الفترة المسائية إلى الليل. نذكر متابعينا بدرجات الحرارة القصوى من بعد ظهيرة يوم السبت 18 جوان. سنسجل على المناطق الشمالية ارتفاع كبير في درجات الحرارة خاصة على المناطق الغربية. سنسجل ما بين 37 إلى ما يقارب 38 درجة على ولاية شلف، معسكر وغريزان وتسمسيلة. السواحل ما بين 30 إلى ما يقارب 35 درجة، وأيضا السواحل الوسطى. السواحل الشرقية سنسجل ما بين 27 إلى ما يقارب 33 درجة. المناطق الداخلية الشرقية والوسطى والهضاب العليا سنسجل ما بين 34 لما يقارب 38 درجة. في حين شمال الصحراء والواحات سنسجل ما بين 40 إلى 42 درجة شمال الصحراء والواحات كما قلنا. في حين منطقة الثورة سنسجل ما بين 37 إلى 38 درجة. المناطق الجنوبية كأقصى حد سنسجل على ولاية أدرار وأيضا تندوف ما بين 42 إلى ما يقارب 44 درجة، إيزي 33 درجة، وتمراست 32 درجة. تحية طيبة للجميع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.